قول لي يا بوجمعه، مني كنتو تقراو شي مغربة ما بغاش تنسالك؟ ومغربه هو كنا نخافوا من المعلم يجي، مني ما كيجيش المعلم عندنا عرس. كنا كنقراو النهار كامل من 8 حتى 12، كندو معنا قرعه ديال اتاي ونص خبزه وبيضه. انتم غادي تسرحوا. وراه كنبقاو في المدرسة. هاكا زيد. كنخرجوا ساعة ونعاودوا نرجعوا. زيد. ونبقاو ثاني من 2 حتى 6، الحمد لله. وشنو اللي كان عزيز عليك في هذيك القراية كاملة؟ المطعم. هو صافي. المطعم. تعزيز عليك على كرشك. كندوبل في المطعم. بحال اش دوبل؟ كنشد ال ration ديالي ونرجع اللور ثاني ندير الصف. ثاني. وشنو هما الماكل اللي كانوا دايرين لكم؟ الطون. محلاك يا طون. نموت في الطون. نموت في الطون. نحب الطون. نحب الطون. الطون كان لذيذ جدا. سي بوجمعه، من غير هاد الطون شنو كان خر؟ هذيك الزبدة وال confiture. لا والو، ما يعجبني انا عطون. هاي نموت في الطون لحقاش كيشد الشبعه. وكاينه شي حريره؟ كاينه الحريره ويني ما كتعجبنيش. ما تدخلش الكوال. الطون كيشد الشبعه، كتبقى حتى العشية ما تاكل والو. رحمه سيدي ربي. كيسد لك شي واكل. زوينة. زوين. كيعمر. كيعمر. كيعمر الجوية. واو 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 واو. انه لذيذ جدا. انه لذيذ. والقرايه ما كانتش كتدخل لي الراس. والو. بقيت نقرا حتى الشهادة. زيد. الشهادة كانت بكري في 82، كندوزو الامتحان في الشماعيه. إيه. كيدوزوا لك معلمين اخرين ديال مراكش ولا ديال اسفي. ما تعرفهمش. ما تعرفهمش. كيزمتوك. جيت الباء تحط لك الباء. جيتي التا. تحط لك التا. ما يتحطلكش هو. والو. زيد. ايوا من كتسالي داك الامتحان في الشماعيه كيدوز واحد 20 يوم كيقول لك سير تصن كل سيروا للصبوره اللي ناجح. يبان. هذيك الوقيته كان الدري اللي نجح في الشهادة كيذبح ليه بواه الحولي. وتا ولجدتو الحولي. والحولي موجود واللي غينجح فينا. مي وتا السارح موجود. كنمشيو واحد 2 كيلومتر كنشوفوا الصبوره حسني بوجمعه ما كايناش. حسني بوجمعه ما كايناش. تركت. الدراري اللي نجحوا كيجيو يجروا وانا كندير ساعتين. علاش؟ كنبقى معطل. علاش؟ ولا نعود نشبع عصا ولا شي حاجة. كتخاف من العقاد. تا الليل اللي ندخل. وشحال من عام عاد نجحتي؟ دوبلت العام الاول. العام الاول. والعام الثاني. والعام الثاني. والعام الثالث. والعام غادي. ها؟ مشيت للمدرسة. العام الثالث مشيتي تشوف. قال لي المعلم حسني بوجمعه، قلت لي العام. زي؟ قال لي داركم. قلت لي علاش يا استاذ؟ قال لي كررتي عامين. ما مسموحش بالثالث. الثالث ليس. الثالث ليس. ليس. ايه؟ رجعت. رجعت لعتي قال لي الوالد ماك رجعتي؟ قلت لي راه قال لي المعلم دبر على مانطا وساده. وجيبها. وجيبها معاك، الا بغيتي ترجع جيب باك ومانطا وساده. وجيت رقود. وجيت رقود بخاطر شد هذا البيت. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الفيديوهات الجديدة.